السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات، ما تدوش على صوتي، هذا الجو هذا اللي كاين مريض مرضني، عرفتي راه ما يمكنش. بديت لكم الفيديو بالشكاوي ولكن يسمحوا لي، راه واحد الحرارة واحد الجو، راه تشوفوني انا التنفس كنتنفس بصعوبه، راه ما يمكنش. عجاج، ضبابه، برد، الصهد في نفس الدقيقه. هذا الشيء هو اللي خلانا مرضنا. انا صراحة ماشي ضربني البرد ولا انا الحساسية هلكتني. قلت لكم كنتنفس بصعوبه، عينيا طايبين. نوريكم، راه تنضرق بالنظاظر. شوفوا عينيا، شوفوا الداخل ديالهم كي حمرين طايبين، عرفتي مساكن. شوفوا كي وارمين، هلكتهم بالحكان، عرفتي راه تنحك تنحك حتى صافي تهلكت. كنت عند الماجد وتلاقيت مع واحد السيدة وكانت لابسه واحد الجليليبه غزاله فنه. المهم صافي لقيت عند المتتبعه ديالي، بقينا كنمجمعوا وانا نقول لها عجباتني جلابتك، فين خديتيها؟ وبقات كتضحك هي تقول لي راه انا خياطه، انا اللي خيطه. وانا نقول لها فنه تبارك الله، فين عندك المحل؟ بقات كتنعت ليا، لقيتها البنات قريبه ليا فين ساكنة انا. واللي جاب لي الضحك اكثر هو ان ديك البلاصة دائما كندوز منها، طريقي هذيك، ما عمرني رديت ليها البال واش كاينه تما. تصوروا انا فيها هاد القضية، الا كنكون صايقه كنعود نشوف غير قدامي، ما كان ماشي من داك النوع اللي كيبدا يلاحظ جنابي وهذا محل هنا وهذا لا. نقدر كاع مثلا شي واحد صايق داز في le sens الاخر ما نشوفوش، ما نعرفوش شكون الطوموبيل دايزه، ولكن شكون صايقه ما عرفتش. انا فيا هاد القضية ما كنردش البال. ايوا صافي غادي نمشي عندها لان حمقاتني واحد الجلابه بعدا كانت لابسه فنه، فيها في الكميمات جاية دايرة هكا، حمقاتني، هي اللي بين عينيا. ايوا المهم فاش كنهضروا هذا ونقول لها دابا ندوز عندك ان شاء الله، تنسالي وندوز عندك، راه عجبتني جليليبتك نحط بحالها العيد. هي تقول لي راه بقات هي هاد السيمانة وغادي نحبس الخدمه. تصوروا البنات تصدمت، قلت لها ما يمكنش، قلت لها الخدمة العيد؟ قالت لي اه. قلت لها انا راه كانت حتى تيدخل رمضان عاد كنمشي ندفع زعما جلابات العيد. تقول لي لا حبيبتي، راه الصنايعيه دابا هما اللي فرضوا عندنا هاد القضيه. قالت لي لا، راه تقريبا كاع الخياطة غادي يحبسوا الخدمه، حيت قالت لك ماشي حنايا، قالت لك حنايا الفصاله والخياطه وداكشي ديالنا راه نخدموه، ولكن داكشي ديال اليد ديال خدمة المعلم قالت لك لا، كيحبسوا هما بكري، داكشي علاش حتى حنا كنضطروا اننا نحبسوا بكري. والله البنات الا تصدمت. المهم اللي ناوية توجد شي جلابه للعيد غير نوض حبيبتي، هذا هو الوقت. ايوا غادي نمشي عندها دابا. المهم انا غادي نمشي غادي نشوف واش داكشي اللي عندها في المحل هو اللي لقيتها لابسه، لان قالت لي كدير sur mesure وكدير حتى ال prêt-à-porter، الواجد كاين. انا بطبيعة الحال grande taille ما غاديش نلقى، متيقنه 10000% ما نلقاش قدي نهائيا. هذاك الشيء علاش غادي نمشي نحط جليليبتي ان شاء الله، اللون اللي بغيت ندير داك ال burgundy العنابي اللي خارج tendance، هو الصراحة اللي تنقول ان شاء الله غادي ندير. المهم غادي نمشي الا قبلت لي. انا قلت لكم السيدة هي متابعه ديالي، متتبعه ديالي، متبعاني نيت، ولكن ما عرفتش واش تبغي نصور لكم les modèles اللي عندها ولا لا، لان تيبقى هذاك الشيء خاص بها، حيت كنعرفوا اكثرية الخياطة ما تيبغيوش يصوروا جليلباتهم وهذا. المهم نمشي نشوف حتى الاثمنه عندها كي دايرة. الا شوفوا الا حطيت لكم هذا الفيديو عرفوا راه عجبوني les prix وعجبتني الخدمه. ما حطيتش لكم هو الفيديو غنحطو، ولكن غادي نرجع الا ما عجبنيش الحال. صراحة انا ما غاديش نحط جلابتي، وحتى انا ما الا عجبتني المهم غنمشي، عجبتني راه غنصور لكم ونوريكم فين كاينه، ما عجبنيش راه نرجع نقول لكم البنات سمحوا لي، ملي مشيت لقيت داكشي لا علاقة ولا الاثمنه لا علاقه. المهم ها نتوما معايا نمشي دابا حيت عندي باقي شلا ما يتقضى. البنات انا جيت عند مدام حنان، بالنسبة للمحل سميتو Prestige Mode. انا غن partager معكم دابا جليلبات، راها مسكينه قبلت انني نصور لكم les modèles اللي كاينين عندها، partager معكم غير شوية لان تبارك الله ما شاء الله كاين واحد le choix اللي هو كبير. جليلبات كيف ما قلت لكم prêt-à-porter واجدين. بالمناسبة راها كدير خدمة ديال اليد، وعرفتوا الاثمنه جد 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 مناسبه. انا تصدمت بدوك الاثمنه اللي دايرة الخدمة ديال اليد، وراه كدير حتى location ديال التكاشط، تكاشط عندها شي حاجة ديال الفريع، شي حاجة هماويه. واللي عجبني بزاف انه ماشي دوك اللي كيجيبوا من فاس او لا اللي واجدين، لا، الخدمة ديالها هي الموديل ديالها، الفصاله، كلشي، يعني موديلات كتخدمهم هنا في المحل. دابا ن partager هم معكم كانك صوبتي انت تكشيطه بالعشق لراسك بحال داكشي، تا هما مخدومين باليد. دابا نوريكم البنات هو الاول جليلبات. هانتوما البنات دابا نوريكم موديلات اللي كاينين، نوريكم غير شوية من بزاف لان ما شاء الله كاين واحد le choix اللي كبير بزاف. هادو للبيع اللي كنوريكم دابا. هادو كاينين deux pièces وكاينه une seule pièce. هادو كلهم راه الخدمة ماشي د الماكينه، الخدمة د اليد. جليلبات فنين، كاينه une seule pièce وكاينه deux pièces، والاثمنه تقريبا deux pièces بشحال تجي جلابه deux pièces؟ deux pièces بالثوب ديالها 1800 درهم. 1800 درهم، خدمة ديال اليد ماشي د الماكينه. وكاينين موديلات اخرين ناقصين في الثمن، ولكن ماشي deux pièces. Une seule pièce. عاوتاني راه كتبقى على حساب واش فيها الطرز، خدمة المعلم، على حساب شنو الثوب، النوعية ديال الثوب. كتخدم بالكريب، كتخدم بمليفه le lin بحال هادي دابا، مليفه le lin ومليفه كاشمير ومليفه عاديه، ال basique اللي كنعرفو تبارك الله. الا بغيتي تجيبي الثوب ديالك، انا كنقول نهضر لكم دابا هادو اللي موجودين ال prêt-à-porter، وما علاش تنهضر. الجليلبات تيحمقوا، طريزات مختلفين كي قلت لكم، ها اللي مطروز، اللي فيه خدمة المعلم، des modèles فنين. شوفوا اللوينات، صراحة عندها خدمة غزاله، la finition موجوده. وقلتها ونعاود نقولها لكم، راها خدمة ديال اليد ماشي خدمة الماكينه، ولكن بالنسبة اللي بغى خدمة الماكينة راها توفرها ليه، راه كدير كلشي. نتوما شوفوا هادي فنه جاية هكا فيها الطريزات كلهم. كاينين قفيطنات، شوفوا هاد القفيطنات شحال فنين. هادو كيجيو بالراندا والطرز، فيهم اللوينات والرشيمات اللي كيكونوا مختلفين، وكلهم تيكونوا بالراندا. شوفوا هذا حتى هو شحال غزال. قلت لكم الخدمة خدمة متقونه، خدمة نقيه، راه ما تنهضروش على اي حاجه. هادو اللي لهاد الجهه، هادو les modèles ديال ماليهم، غتوريكم غير بعض les modèles. هاد جاية deux pièces ديال مولاتها. شو الناس الحادقين راهم وجدوا جلالبهم على تيسع، ما كيجلسوش حتى زحام د العيد. كاينين موديلات فنين. هادو الماكينة هادو ياك؟ الماكينه. هادي راه كي قلت لكم راه الماكينة كتوفر، كيبقى على حساب الطلب، على حساب الطلب، كل client وشنو هي اشنو بغات. بالنسبة للثوب، سوا كتجيبيه ليها اولا راه كاينين عندها تواب في المحل. كاينه عندها مليفه، كاينه مليفه le lin، كاينه مليفه العاديه، كاين الكريب وكاينه مليفه كاشمير، على حساب كل واحد وشنو كيبغي. وشوفوا هادي شحال فنه، هادي ديال الثوب ديال الكمخه deux pièces، حتى هادي ديال مولاتها، دارتها بالتعصاب، تجي فنه، فنه هادي. كاينين des modèles، كيبقى كل واحد الاختيار ديالو. دابا هادو اللي وريتك، هادي دابا وهادي مخدومين بالماكينه. تبارك الله، مفينين، خدمة نقيه. نتوما ما تقولوش راه خدمة ديال الماكينه. هادي اكثر حاجة عجبتني عندها الصراحه، راه ماشي حيت قدامها، والله الا خدمتها نقيه. عرفتي ديك كتشدي الجلابه كتبان لك تبارك الله الخدمة فنه. شوفوا هادي حتى هي صراحة زوينه، كتجي deux pièces، التحتاني مطروز. هادو كلهم اللي هنايا ديال ماليهم. ها نتوما شفتوا الجليليبه فنه، شفتوا ليا الطرزه. هادو اللي هنايا راه هادو اليد، ها نتوما شوفوا الخدمة ديال اليد، شفتوا هادو كلهم تلبيع، خدمة ديال اليد. واللي بغى راه مازال ماشي هادو اللي كاينين، مازال ان شاء الله موديلات وحدين اخرين. راه الا وجدوا غادي نبارطاجيهم معكم. راه كدير كي قلت لكم حتى location ديال التكاشط. انا نوريكم بعض التكيشطات اللي كاينين عندها، هادو القفيطنات، جليلبات. المهم تبارك الله المحل راه فيه le choix. غنوريكم التكيشطات اللي عند هاد الكرا والقفيطنات، ونعاود نقولها لكم، راه les modèles ديالها هي اللي مخيطاهم وهي اللي مفصلاهم، يعني بحال خيطي هادي تكشيطه ولا قفطان بالعشق لراسك، ماشي داكشي ديال الفاس. غنوريكم بعض les modèles. الاثمنه عندك ابتداء من شحال د ال location؟ من 250 درهم. من 250 حتى 800، على حسب التكشيطه، واش اول لبسه واش جديده. اما تبارك الله la qualité في الثوب وهذا راه فيهم كلهم، كاين الكريب، كاين المبره، كاين اللوينات، وكاين اللي عجبني بزاف هو les tailles كاينين، حيت هادي صعيبة تلقايها، اكثرية كيخدموا ب les tailles standard. هي تبارك الله، حيت كي قلت لكم خدمة ديالها هي اللي كتخدم، يعني هي اللي كتحكم في الفصاله، كدير les modèles اللي بغات. صافي. شوفوا اللوينات، شفتوا؟ انا اللي عجبني le choix، كاع les goûts غيلقاو داكشي اللي بغاو. نتوما بالنسبة اللي كيبغي يلبس هاد الشلحه الكبار راها كاينه، وكي قلت لكم بالنسبة les goûts كاين، بغيتو اللي كيبغي التنبات والتكاشط تقال راه كاينين، اللي كيبغي نص نص راه كاين. اللي كيبغي الخفيف راه كاين، اللي كيبغي المنبت، اللي باغي خدمة المعلم، كلشي عندها كاين. ها نتوما شفتوا كاع les goûts، تبارك الله راه خدامه على واحد ال nouvelle collection، داكشي غزال ما شاء الله. شوفوا شفتوا اللوينات، ال mariage ديال اللوينات ما شاء الله الخدمه. شوفوا انا تنقولها لكم، عمر الكاميرا ما كتبين تبين لك الحاجة على حقيقتها. اجيو شوفوا بعينيكم، وبغيتكم تجيو تشوفوا حتى الخدمه، la finition. شوفوا فنين اللوينات، كاع les goûts كاينين وكاع الالوان. هادشي اللي عجبني عندها. حتى هادو دابا هادو راه لبسيها عارفه راسك. تليجه. غزالين. راه كي قلت لكم راه خدمتها، ها انتم راه تكاشط. شوفوا راه قلت لكم التكشيطه بحال دايرها لراسك بالعشق، بحال اللي شافك لابسه راه ما يقولش مكريه نهائيا. انتم نعاود نركز لكم على هذه القضيه، راه كاع les goûts كاينين. بغيتو ال simple، بغيتو المطروز، بغيتو المنبت، كلشي كاين، شي كاين، وكاع اللوينات تبارك الله كاينين. و les tailles، surtout les tailles راهم موجودين. وراه خدام على ال nouvelle collection، فاش تحطها غنبارطاجيها معكم. تبارك الله راه ما تسمعوش تكشيطه د 250 درهم تصحابكم واش دوك اللي كتلقاوهم حالتهم وكاع العقيق ديالهم مشتات نهائيا. راه فنين، كلشي نقيين. راه واخا هي كتكرا كتردها مولاتها، حنا راه كنفينيو. الا كانت شي حاجة تحلات ولا راه كيفينيوها، حيت خدمتكم ماشي كتشريو الطالع. هذا هو l'avantage اللي عندهم، حيت les modèles ديالهم يعني هما اللي خادمينهم، الا خسرات شي حاجة ولا راه هما اللي كيقادوها. ونعاود نقول لكم بالنسبة اللي بغى الجلالب، راه نهار السبت الاخر ان شاء الله غيحبسوا الخدمة ديال العيد، ماشي حتى رمضان. ان صافي هاد السيمانة هذه هي اللي بقات. اللي غادي يبغي يطالع راه موجود عندها. اللي الناس les tailles standard راه ديما على طول العام، ماشي غير في العياد. و les grandes tailles من الاحسن انهم يجيو يحطوا يفصلوا. بغيتو نتوما الثوب راه كاين عندها، راه قلت لكم النوع اللي عندها. sinon راه كتجيبي الثوب ديالك وهي كتخدم لك الموديل اللي بغيتي، soit تخدم لك les modèles من اللي عندها. عندك انت شي موديل راه تبارك الله ما شاء الله، راه هي راه بنت ال domaine، راه عارفه اش كدير. بالنسبة الا جيتي وكريتي عندها التكشيطه وكان خاصك ليها فولار، راهم موفراهم هنايا في المحل، وموفره حتى les accessoires. واللي عجبني واحد الكلمة قالتها ليا، قالت لي انا هادشي ما تنزيدوش في الكرا ديال التكاشط، قالت لي حيت مادام الانسان جا عندي للمحل وخدا عندي ما كاينلاش غادي نزيد عليه كثر. وهادي راه ما كتيديرها حتى شي واحد بيني وبينكم، زيد ما زيد دقيق، اي حاجة زدتيها راه كيتزاد لك في الحساب. كاينين عندها المضام في الاشكال، كاينين les foulards كي قلت لكم، كاينين les accessoires، طواناك، هاد الشوكات تبارك الله راه عندها le choix. حتى هاد الشوكات راه كاينين في اللوينات. البنات انا يلا خرجت من عند السيده، اش نقول لكم بعد، اول حاجة نهضر لكم عليها هي التعامل ديال هاد السيده. عرفتي هاد السيدة حلوه، تعامل غزال، تعامل راقي، كتعطيكم الوقت، كتعطيكم الخاطر. صراحة ما صورتش لكم les modèles وانا لابساهم، ما بغيتش نكثر على السيده. لقيت شي وحدين جاو قدي في العرض، ان المشكل اللي كنلقى انا في العرض والطول، تبارك الله حيت طويلة وتنزيد تنهز بالكتاف، وانا كنبي جلابه تكون طويلة واصله ليا حتى الكعبه، ما كنحملهاش تجي قصيره. ايوا كي قلت لكم ما بغيتش نكثر على داكشي اش ما صورت لكم. وبيني وبينكم كل لقيت قدي في الطلع كان ليا احسن، بلا ما نبقى سير جي نهز الهم ديال الجلابه واش طلعات واش جاتني، ياك ما صغيرة ياك ما. انا ملي كان كيجي قدي الطالع والله الا كنت كنشري الطالع وكنوض. الطالع عندها غزال، خصوصا انه مخدوم باليد، وعرفتي واش اليد طرز تنبات تبارك الله ما شاء الله. لاش ما جيتوها يعجبني عندها la coupe، راه هي اللي كتفصل، هي اللي كتخدم راسها، ما كتدفعش المعلميه لا كتدفع لهم هذاك الشيء زواق المعلم وهذا، يعني سيده متمكنة بنت ال domaine. المهم عجبتني عندها la coupe، d'après داكشي اللي قيست عجبتني la coupe. حطيت جليلبتي، راه حركت كاع المراحل وريتكم الجلابه، لان كثر كتقولوا لي حشومه عليك علاش ما كتبارطاجيش معنا جلابه قبل العيد باش نشوفوها باش ناخذوا فكرة حتى حنا. قالت لي نسيت هذاك الثوب الكمخه، قالت لي الكمخه كان داك العام، من الاحسن هذا العام تفاديه لان خرج فيه ال deuxième ديالو، كتلقاي ال premier بثمن وبحالو في ال deuxième، واخا قالت لي كيكون الفرق، ولكن اللي شافك لابساه يصح، فهمتي؟ مثلا واحد ب 60 درهم، واحد ب 250 ولا مع 300 درهم، ماشي بحال بحال. قالت لي ومن بعيد راه تيبانوا بحال بحال. قالت لي évitez كاع الكمخه. انا هاد المعلومة عطيتها لكم، وما كاين ما حسن من يا كريب يا مليفه. قالت لي صراحة هادو هما اللي زوينين وتيبقاو ديما. ايوا صافي، اللون راه درت هذاك اللون نيت اللي قلت لكم، ال burgundy عنابي je pense كيقولوا ليه بالعربيه، حيت هو اللي كاين دابا tendance، هو نيت اللي عاشقه، هو اللي كنت باغية لقيتو نيت عندها. وليت ما مشيتش كاع لإنزكان، حيت انا قلت حتى نجي بيني وبينكم، حيت انا جلابه شفتها هي لابسها وعجباتني، هي تبارك الله عليها la taille ديالها زوينة ضعيفه، عجبتني الجلابه. صافي انا فاش قالت لي راه عندي ال prêt-à-porter والمحل وهذا، قلت نجي حتى نشوف بعينيا، حيت اللي لابسه هي ما نقدر ما فهمتو واش بي ما عرفتش واش خدات تشوف هذا الفيديو، سمحي لي، ولكن راه اللي كاين هو هذا. قلت لكم جيت راه شفتو بعينيكم، وخصكم تجيو تشوفوا، راه والله الا الكاميرا راه ما تتوصلش. عجبوني عندها les modèles فنين، داكشي ما مطليش وداكشي الرويقي، خدمة نقية اللي غتبقى لك ديما، جلابه ديال ديما، ماشي غدوزي بها، ماشي ديال tendance كي تنقولوا، تبقى لك ديما. عندها اللوينات ما شاء الله، le choix في التواب، في اللوينات كاين le choix ما شاء الله عندها. المهم بتجيبي التوب ديالك جيبيه، بغيتي النوع اللي قلت لك هما البنات راه كاينين عندها. انا شوفوا ما كنقولش لكم جيو وخيطوا عندها السيده، اولا بعدا راه ما محتاجاش اشهاري، لان ما شاء الله ملي دخلت عندها راه تنشوف les clientes ديالها ما شاء الله راه خدامه بيا ولا بلا بيا. غير انا كنبغي ن partager معكم les bons plans. جيو شوفوا بعينيكم، انا راه ما تنقول لكم لا شري ولا كنعرض عليكم شي حاجة تاخذوها، انا غير كنبغي ملي كتقولوا لي partager معنا هذا علاش. جيو شوفوا بعينيكم، شوفوا لي la finition، شوفوا لي la coupe، شوفوا لي الخدمة نقيه. انا هادي j'insiste عليها، الخدمة النقية خصوصا الجليلبات والاثمنه. جلابه deux pièces بخدمة ديال اليد كامله، الخدمة راه ملي تنقول ماشي الزواقه ولا لا، السفيفه والطرسان وهذا كلهم مركبين باليد، كلهم ماشي بالماكينه. انت نهضر على تاع البيع. وكتلقاي الطريزات، شفتوا هذيك ديال الكميمات هكا و deux pièces، والتحتاني حتى هو كله مطروز هنايا. حمقني هذاك الموديل، حمقني هو اللي درت. المهم هذا ما كان، ما نزيدش نطول عليكم البنات اكثر. انا نخلي لكم نمرتها. بالنسبة لل localisation انا نحاول نعطيكم دابا النعت، حيت ما كنتش الصراحة عرفت واش السيدة غادي تبغي ن partager ها معكم ولا لا، داكشي علاش ما صورتش الطريق. توافقت دابا انني ن partager معكم les modèles، عاد نعت لكم دابا هي تقريبا من البلاصة منين واقفه. sinon غنخلي لكم النمرة التليفون ديالها. ما عرفتوش عندها page الانستغرام ولا لا، ما سولتهاش، غنسولها الا عندها page الانستغرام نحطها لكم. نخلي لكم النمرة ديالها ديال التليفون، تواصلوا معاها، هي غتعطيكم النعت ولا تصيفط لكم كاع ال localisation par واتساب، كان احسن. المهم هذا ما كان البنات، غنعطيكم النعت. هانتوما شوفوا بلاتي ن zoomer لكم واش هتبان لكم. هادي هي، شفتوها هذيك ديال الالعاب، هذيك الساحة ديال الالعاب اللي كاينه الا جايين من تسيله جايين للتشيره، كتلقاو واحد الساحة على يديكم اليسار عند ال rond-point، فيها الالعاب. هذيك الساحة بالضبط، غديروا ال rond-point، ديروا على يديكم اليسار، دوروا على يديكم اليسار وغادي تمو جايين نيشان حتى توصلوا للبلاكه ديال stop، وغدوروا على اليمين، غادي تجيو تلقاو الزنقة الاولى، لا الزنقة الثانية هي هذه الزنقه، تدخلوا معاها على يديكم اليسار، غتلقاو هنايا واحد القهوة سميتها قهوة نيرمين. غتزيدوا شويه، هادو هما المحلات هاد الجوج، نتوما عقلوا غير فيهم. في هاد الفوق فيها البيج، راه هي طاحت ليها البلاكه normalement، طاح ليها واحد الحرف وحيدتها باش تعاودها كامله. هذا هو المحل ديالها. sinon غنخلي لكم النمرة ديال التليفون ديالها تعطيكم ال localisation، غتجيبكم حتى لهنا. ودابا غادي ن partager معكم خبز ديال البرجر كنصايبو في الدار، كيجي اكثر من رائع. كنحتاج فيه نص كيلو ديال الدقيق، ربع كاس ديال الزبده، ربع كاس ديال السكر، ربع لتر د الحليب، معلقه كبيرة ديال خميره الخبز، ربع كاس ديال الزيت، بيضة والملحه على حسب الذوق. صافي غادي نجي اول حاجة ندفي الحليب واحد شويه، نزيد ليه ديك الخميره ونخلط مزيان. غادي نغطيه بال papier، نخليه واحد 10 دقائق تتفاعل ديك الخميره. من بعد غادي نجي نحركها وغادي نضيف ليها السوائل، نضيف ليها السكر، البيضه، الزيت، الزبده، نخلط الكل مزيان. في عجانه اولا فاش ما بغيتو تعجنوا، غادي ندير الدقيق، نضيف عليهم الملحة ونضيف دوك السوائل وغادي نعجنها مزيان. من بعد غادي ناخذ bol ندهنو مزيان بالزيت، ندير فيه العجينة ديالي، نغطيها بال papier ونخليها حتى تخمر. الاختمار تيبقى على حسب الجو، ممكن ساعة ممكن قل، المهم حتى يضاعف الحجم ديالها وتبان لينا تنفخات مزيان. غادي ناخذ العجينة، غادي نديكازيها، غادي نديرها على شكل boudin اللي يكون طويل، وتقسموها على شحال ما بغيتو. انا كنشدها نقسمها على جوج، ومن بعد داك النص كنحاول نخرج منه العدد ديال الحبات اللي بغيت على حسب الحجم اللي باغا ندير انا في الخبيزات ديال البرجر. تقريبا انا الحجم اللي كندير راه كبير نيت شوية، كتخرج ليا حتى 12 حبه ديال البرجر. المهم كيف ما قلت لكم الحجم تيبقى على حسب شحال بغيتو نتوما القد ديال الخبيزات ديالكم. كنحاول نكورهم بالطريقة اللي كتشوفوا موضحة في الفيديو. كنجي كنحطهم في الطاوه، كنحاول نضغط عليهم شوية كيف ما بان لكم، كنقرصهم غير شوية ماشي بزاف، وغادي نخليهم تيخمروا مزيان وغيبان لينا الحجم ديالهم كانه ضعف شوية. غادي نجي ناخذ صفر بيضة، غنضيف ليه الكريمة، ممكن تضيفوا الحليب اولا تضيفوا الخل، كيبقى لكم نتوما الاختيار. وكنجي كندهن بهم الخبز ديالنا د البرجر. غير هنايا فين كندهنو نحاولوا غير بشوية، لان الا ضغطنا بزاف غادي بحال كنتقبوهم وكيخسر داك الاختمار اللي درنا، كنضربو كلشي في ال zéro. وكنزينو بالزنجلان العادي ولا ال pavot ولا باش ما بغيتو. كندخلهم الفران على 180 درجه 170 درجه، وكنخليهم حتى كيطيبوا. هنايا غنبارطاجي معكم الدجاج اللي كنرافقو انا مع هاد الخبز البرجر، وكيجي لذيذ بزاف. غنحكو بصله، ناخذ الماء ديالها، نضيفوا ليه عصير نص حامضه، نضيفوا كذلك معلقه الموطارد، العطريه نحتاجوا الملحة، البزار، شوية سكينجبير، شوية ديال السودانية، تحميره، ونضيفوا الثومه بودر. نخلطوا الكل مزيان. غناخذوا طريفات ديال الصدر ديال الدجاج، راه شفتوا السمك ديالهم كيف قداش، ما نديروهمش عاوتاني رقاق بزاف. نحاولوا نرقدوا هاد الدجاج في هاد الخليط هذا ولا هاد ال marinade اللي عندنا، من الاحسن ليلة كاملة. غناخذوا الدقيق، نضيفوا ليه نفس العطريه، الملحة، البزار، سكينجبير، التحميره، شوية السودانية. غادي نجي ناخذ هذاك الدجاج ديالي من بعد ما ترقد، غادي نجي ندوزو direct في الدقيق بنفس الطريقة. شوفوا الطريقة موضحة في الفيديو. السر باش انه يعطينا كانه فيه داك ال cornflakes بحال داك الشكل هي الطريقة. من بعد ما كنفند الدجاج مزيان في داك الدقيق، كنجي كنغطسو في الماء وكنهزو وكنبدا بحال كندور، انا كنضغط على داك الطريفات الدجاج وكندورهم، كندور وسط يديا. من بعد كنهز وكنبدا نسوس باش يعطيني بحال دوك التكيميشات ديال الدقيق، هذاك هو اللي تيخليه في الطياب كيجي كانه فيه ال cornflakes. هانتوما الطريقة ساهله راه باينة. السر هو هاد التدويره اللي كندور هكا بين يديا، انا كأن بحال كنضغط وفي نفس الوقت راني كندور. ومن بعد غير نهزو ونسوسو مزيان. غير هي منين نسوسو ما نحطوش في شي plat، une fois نسوس شي طريف ندوز direct نحطو نقليه ونبدا تنقلب فيه تيتحمر. العافية اللي تكون مهيله ما تكونش مجهده، باش هكا نضمنوا ان الدجاج ديالنا غيطيب من الوسط. خبز البرجر ديالنا راه وجد، ما نعاودش لكم البنات كي كيجي مفشفش، كيجي رطيطب. انا نخلي لكم هذا المقطع هذا باش تشوفوا الخبز كيفاش كيجي. صراحة صدقوني راه نهار غتجربوه غيولي معتمد عندكم، حيت كي قلت لكم كيجي مهوي، كيجي مفشفش، وكيجي رطب بزاف. المهم من بعد كناخذ الخبز ديالي كنقسمو على جوج، ديروا الصلصه، راه فايت ليا تقسمت معكم بزاف ديال انواع ديال الصلصات الا بغيتو تصايبوهم في الدار اولا ممكن تستعملوا الجاهزة وكتقدموه. صدقوني يا البنات هاد البرجر بالدجاج كيجي رائع. خليوني على داكشي اللي كناكلو على برا، لا هو الخبز ولا الدجاج بهاد الطريقة كيجي لذيذ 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 بزاف، وخصوصا ان الدجاج كنكونوا معطرين ومقوم، ما تيجيش باسل، تيجي بنين. وخلاص خبز البرجر الا جربتوه راهو غيولي معتمد عندكم. وهانتوما شوفوا لي الدجاج صراحة تيجي رائع هاد الدجاج هذا بهاد الطريقة هادي. الوقت اللي عجنت الخبز البرجر عجنت قدامي حتى شوية البطبوط بالدقيق ال complet، لان ضروري انا بالنسبة ليا البطبوط في الدار كيبغيوه ليا البنات. كان عيد ميلاد ديال بنت خويا، وانا مولفه دائما بنات خويا انا اللي كنتفكرهم في عيد ميلادهم، وكنت نسيت حتى النهار بنهارو عاد تفكرتها، فمشيت لل pâtisserie كنجري، ما صراحة ما وجدتش ليها. ما commandيتش ليها حلوة تكون personnalisée، ولكن قلت ما غاديش نفوت ليها نهارها. مشيت لل pâtisserie، خديت هذا الكاطو هذا، وجاب الله كلشي قريب ليا، كاينين اللي كيبيعوا لوازم هادشي ديال العيد ميلادات وهذا. مشيت كنقلب ناخذ ليها شي حاجة جديده. تبارك الله كاين le choix، هادشي فين وصل. صراحة بالنسبة la déco ما بغيتش ندير ليها هادشي ديال les princesses وهذا، بغيت نخلي داكشي neutre، خصوصا انني ما درتش ليها شي thème من ال départ، مع العلم راها باقا صغيره، يلا عندها 3 سنين. هنايا حاولت ندير لكم لقطات من les articles اللي بانوا ليا. هذا المحل هذا راه كاين في الجهة ديال قريب ليا، في الطواله ديال la Baguette Dorée، بحال غتمشيو جهة مرجان. ما عرفتش واش عرفت نعطيكم النعت ولا لا. من بعد دزت عند مروان Plaisir Sucré، مشيت خديت بلاطو ديال les soirées وخديت les macarons. ومن بعد جينا للدار عند ماما، هكا كنقادو les ballons، نقادو ليها شوية الجليسه. هنايا راه ما كانتش هاد les ballons، وقيله واش هادي، ما والله ما عقلت شحال حسبهم ليا. المهم رشتوهم هاد البيضة زايده، هادي بالون عادي حسبها ليا ثمن عادي، وهادي اللي قلت لكم فيها ال rose. خديت عنده هاد les chapeaux هادو، خديت جوج حيت خويا عنده جوج بنيتات، وراكم عارفين خصكم ديروا الخاطر هكا وهكا. هذا فيه happy birthday، خديت لهم داك ال rose. خديت هاد الشميعات هادو. المهم هادشي كامل ب les ballons خمسة خمسة، وهادشي اللي غن partager معكم خلصت فيه 100 درهم. هاد ال pack هذا انا كنفضل هكا على ميكيات. هاد les flammes خديت جوج، عرفتي وحده كنصور بها، وهادو ديال happy birthday وفيهم l'âge، حيت البنيتات الصغار بجوج ما بغيناش نديرو الفرق. لقيت عنده هاد les serviettes هادو، خديتهم ليا للدار. الصراحة هادو كنت كناخذهم وتقطعوا ولقيتهم عنده، صافي خديتهم. المهم هادشي اللي خديت دابا، وغنوريكم شنو خديت. نوريكم الكاطو، بالحق وريتو لكم. مشيت راه شفتو، مشيت من بعد عند مروان Plaisir Sucré، بغيت ناخذ les macarons، تلاقيت les macarons، جيت انا مع الاخر داكشي اللي كاين خديتو. ما لقيتش نفس اللوينات ولكن ماشي مشكل، خديت داكشي اللي كاين، ماشي اشكال. وخديت عنده بلاطو ديال les soirées. خديت ليهم هاد les robes هادو فنين. انا كناخذ ليهم بحال بحال باش ما كنديرش الفرق بيناتهم. خديت هاد الشكل، واحد الشكل اخر ما صورتوش لكم. صراحة فنيونين، كيجي فيهم هاد ال nœud هادي من اللور. هادو خديتهم ليهم من زارا، وهادو هما اللي قلت لماماهم باش تلبسهم ليهم نيت اليوم في l'anniversaire. وصافي دابا غادي ندوز باش يلاه نوجد الطبيله، حيت كي قلت لكم بنت خويا اللي عندها l'anniversaire ما كانتش حاضره وبغينا نديروها ليها surprise. هذاك الشيء علاش درنا l'anniv عند ماما. هادو هما اللوينات اللي لقيت ديال les macarons، غير العكس. كون دابا كان وليد ما نلقى كاع داك ال bleu، ولكن ماشي مشكل. وليت درت هاد البواطه هادي وهزات ليا نيت غير داك اللون البيج. كان احسن، حيت حتى على حساب هكا التصويرات باش يبقاو ليهم، بغيت هكا تكون الطبيله زوينه. بنات خويا صراحة الله عزازين عليا لواحد الدرجة ما كتصورش. راه من نهار تزادوا عيد ميلاد انا اللي تنديرو ليهم، وما يمكنش ليا نفلت ليهم عيد ميلاد واخا ما عرفت شنو ندير. المهم داك النهار ديالهم ما يدوش هكذاك. وما نكذبش عليكم، الفضل كله راجع لمرت خويا، حيت هذيك السيدة ما كنعتبرهاش انا مرت خويا، انا كنعتبرها اختي. راه واحد السيدة راه ما فضلتهاش قدامكم، واخا هذا الامر ما عندوش علاقة باليوتيوب، ولكن كتستاهل انني نقول هذا الكلام في حقها قدام الناس كاملين. سنين وهي معنا، عمرنا ما شفنا عيبها، عمرها ما خنزرات في وجهنا ولا عبسات في وجهنا ولا قالت شي كلمة تقلقنا كاملين. راه لا كبير لا صغير، فكلمه شكر قليله ليها في حقها في هذا الفيديو هذا، وتنقولها ليها ونقولها لها قدام الناس كاملين، راه كنتي اختنا ماشي مرت خونا. وصراحة وحق الله العظيم راه عزيزه على الكبير وعلى الصغير. الله يخلي لها وليداتها يا ربي، والله يفرحها بهم، وان شاء الله الله يناولها كل ما كتمنى، حيت بنت الناس وبنت الخير وما كتستاهل غير كل الخير وكل حاجة زوينة في حياتها. يا ربي توفقها وتناولها ما تمنات يا ربي. هذه اقل حاجة ممكن نقولها ليها. صراحة ما عرفتش كيفاش نوصل ليها هذاك الشيء اللي في قلبي، ولكن راها اختنا، كنحسبوها اختنا ماشي مرت خونا. نرجع لكم les macarons. صراحة من بين les macarons زوينين اللي كنجرب هنا في مدينة اكادير، جوج الناس كاينه بايوي عندها les macarons واعرين، وكمروان. هاد جوج الناس صراحة اللي كيعجبوني les macarons ديالهم، وبجوجهم تيديروا لهم 5 دراهم الواحد. انا كنحط الطبلة، عرفتي هاد اللقطة قلت ما غاديش نحيدها لان بان فيها شويه، وبابا مسكين هز التليفونات بجوج لان كانت الاضاءة شوية ناقصه، وجا مسكين كيدير ليا الفلاش باش يضوي ليا. زعما صراحة الهلا يخطينا والدين، والله ما كاينش اللي يبغي لك الخير في هذه الدنيا قد والديك. فاللي عنده والديه يتهلا فيهم باش ما قدر على حسب الامكانيات ديالو، حيت صراحة الوالدين واحد النعمة، الا عندك حمد عليها ربي وشكرو. واخا حتى لاخر لحظة حاولت هكا نخرج ليها طبيله باش ما كان.